يمتى يجون من سوق سوادي؟ راح اتخبر معلم، يعني شلون نظل نتانيهم؟ وهسه راح نروح نصقهم يا ميماتي. تعالوا لك هنا اليوم اصمت ابوك. هالمرة ما بيها شردة، تعبتنا الله لا يعطيك. يقولون البريعصي يدور ودور، تاريته يلزق بنعال. يا ولي خوات العمي شنو كلكم علي؟ صدق كذب انت ايش تحكي؟ اليوم انكسرك تكسر. تمد ايدك على علي رمضان. ارصوي، انا كم مرة قلت لك لا تاكل شبس؟ احبه ما اقدر. وشنو يعني تحبه؟ لوش ما صار بعد ما خليك تاكل ليز؟ وانا كم مرة قلت لك بيه مواد حافظة؟ عوفني يا علي رمضان. تعبتنا الله لا يعطيك، هالمرة ما بيها شردة. اليوم اكسر عظامه كلها. انا كم مرة قلت لك لا تاكل شبس بيه مواد حافظة؟ قوم ولك، طلع كل البسكت اللي بجيبك، اليوم اصمت ابوك. هي هاي العيد اللي كلت فيها بسكت؟ هي هاي العيد. انت يا مجرم، انت اللي كسرت محلات دور الضباط. اسمع ولد، والنوبه ترجع على دكاكين 7 نيسان وتسوي هيك؟ لا تصفر، خلينا نعرف شنو جاي يصير. غير تعصب. وهاي صفارتك، خلينا كل يومين نسمع صوتك الحلو. وهاي صفارتك. بسكتنا بالمعرض ما جا سموه؟ كله خمطه والله. انت شاهد، راح اشمره منه على مود البسكت. انا اشهد معلم، هو اللي خمطن كلهن. تعبتنا الله لا يطيك. هاي جزاء كل واحد يبوق البسكت والشبس.